السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. قبل ما يبدا المقطع كالعادة، يعني قبل ما يبدا المقطع اشكركم على الشيء اللي تسوونه، الشيء الخرافي، 3000 like على مقطع Rocket League الاخير. يعني ما ادري ايش اقول، لكن استمر في دعمكم، قسم بالله انكم حمستوني اسوي اشياء، اسوي مقاطع، اغير العاب، اسوي اي شيء. حمستوني على ذا اللايكات، يعني اطلب لايكات على طول تعطوني. قبل اطلب في Minecraft والله ما يجيني شيء، يعني جاني مرة 2000، الحين 3000. شو الفرق بين لعبه جديدة بين لعبه اللي 3 سنوات في اليوتيوب تقريبا وانا العبها؟ والله شيء يفرح، ما ادري ايش اقول، بس يعني وروني الدعم في هذا المقطع بدون ما اطلب منكم كم توصلوني like ما ادري ايش، وروني دعمكم وخليكم على المقطع. Over. My loneliness is killing me and I اوه الجول. طيران والله ما اعرف اطير. هذا فين يا ابوي؟ طير. هذه كابتن ماجد، كابتن ماجد اثنين، شوف كابتن ماجد الله مني والله، من خشمي والله، انا من راسي. يا اخي جايب زاوية. فحط فحط يا اخي، يا اخي بيع الكورة انت وخر. اي صدم الحيوان يقول بيع كورة. ابلع ابلع بس. لا عبد الله ونص. لا بابا لا. انت بالوسط ليه؟ جول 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 جول. جناح عليك بتوم روح. طعم القهر. ابلع بس ابلع. الله ابلع ابلع ابلع. ليش 3 versus 2. هذه جو صدقوني. طلعت ورجعت. لا طلعت ورجعت عندي. اي انا اشوفه بعد طلعت ورجعت كيف؟ اذا مات جولي جول جول جحفلي. الله جحفلي يا بيه، جحفلي. اعطيتها بالطيران. الدائرة عشان بسوي ال boost ما يطلع زي كذا، لا يطلع مسامير واشياء. خلص خلص حرام. عندك والله حرام. كنت ابي اطير لها بس مدري قلت لا خلي على المضمون. يلا يلا. ها شوف تحتي يا فوقي بس. راح انت خلاص وريهم الحين الطيران. خلص؟ استهبل؟ طالع لها انا. يا اخي تقهر بالتيربو تلحس. يا اخي اليوم ما لعبت Rocket انا. الله حلوة. فجرة دفيتها عشان ما ياخذها. ما علي من دفيتها، ابغاك تجيبها انت. انا يلا اجيب. لازم اخذ تيربو انا. بيدفها قدام اكيد. دفيتها. ولا واحد جابه. احدفني. الله ياخذ ابليسه. لا لا لا. حظ بعد. يمديك انت تضربها. تدري ايش سويت؟ دفيت اللي جنبها. ايه؟ شو دفيت اللي جنبه وطقها. يلا يلا يمدينا نقلبها. خلها. يلا خليتها. جول. حلو. لا حرام. حرام. تكفى طقها. بس. ذا وش يسوي؟ جول. كمل ايوه. ها اخيرا. يا اخي والله حظ زفت. توم. كفو جولك كفو. والله لعبنا لعب منو، لكن يمدينا نقلبها. خليتها يعني نكبت. راح طقها جولك. تكفى. لا. الا هدف. جول كفو. امه هنا. نكتب easy. خلها. ها كفو. مش ما عندي تيربو. كفو GG. ريكت. هدفكم شباب، هدفكم واحد يشوت موتي. موتي تقدم. موتي موتي يلا موتي. موتي. اللي ضدنا برو server EU. ضدنا برو server EU. سوي زي كذا، انت عندك ذا ال shadow play. ايه اذا لقيتنا متقدمين كذا سوي استرجاع وابدا صور. ما عليك. بادي اصور شكله بننهزم. انت فيك بلا. كفو. لحظة ارد over. ان شاء الله. لا سمعتها يا شيخ جيبها من اوف، وش فيك انت جبته عند مرمانه؟ لا أنا طقيته في جدار انا والله. راح فجر. في شيء ثاني انجر على وجهه، اعطاه حبه كذا. لا اي اشوى. انفك النحس، انفك النحس. لعب يا ابو كلب والله. شوف ما عرفت اطق ذي بعد. وانا شفت طرت جنبها يا حالي. زبدة اذا تشوفون المقطع فاللعب اللعب منوب، لان قاعد العب في اخر الليل، مو بتصريفه لكن صدق يعني. انا اقول ذا وعليكم السلام. هذا والله الله ما عليك ما عليك موجود. okay. تدري ايش اللي يقهر؟ ايه؟ اني اضبط كل شيء تو، اما يوم جيت اصور تخرب. حظك خايس. بدوا يصدموني، يدرون اني اصور. وش لا قالوا؟ بديت الاقلق. okay هذا وانا اصور بس. الله يقلب لي سكرفك. الله يدا ما ادري شلون وخرت انا. ما عليك ما عليك. اي ال او اي روح لانت. شو الصناعة بس over. خليك ما تجيبها. خليك ما تجيبها انت. والله ناوي اطقها طقه من تحت بس ما جت. يلا امها تقدر. والله ناوي اطقها طقه من تحت، قال لي اتفلسف. والله لاق وش السالفة؟ قالك والله ابغى تضيع بعد. بس اخيرا. اخ راح انت. Underwater. ايش ما في كورة؟ يلا كفو. over over. حبة حلو. خليك ما تجيبها. انت ليش تصور؟ شوف ال save. كفو. ايه ايش؟ ال save جامد. يمين بالله طيرنا الكورة. خير. Okay ابلع يا انا. Save ثاني. والله بديت اخبط من بداية التصوير قسم بالله. في طارت. راح فوز عليهم الحين. السالفة بديت الاقلق. كان ودي انك تخليها. ما سمعتك. طيب وش فيك سبتها؟ رحت بعيد عنها. عشان انا شو اسمه اطقها من فوق بس ما لم تزبط معنا. حلوة. قولك. شوف. احسبه بيجيبها الكلب. طيب ليش ما تحسبه ما يجيبها؟ حسبه بيجيبها والله. وش اسوي؟ كذا انا. في المرمى. انا وقفت مو بتصوير، وقفت سيارة. اما ايه. رجع. لا انت فيك مو بلم المرمى ابد. لا يعني توخرها الجهة الثانية. ايوه سوي له dribbling. اوه شكله قال على بابنا. اوه يخسر. روح عطه تيربو لو معك. ما عليك ما عليك، جولي. ايش قلت لك جولي؟ خلاص. والله كان يمديني اجيبها بس قلت لا خلها ما دامها جوا خلاص. والله قال ما ادري شلون ما طقت ذي. شوف انا عنده خلاص بجيبه بس قلت لا خله. بروح انا. اح والله صد ما تسديم. خليك لا تطلع. ها امشي. حلو هدف. شافوا وضع طيران انا. ويناول لي شوف. شوف وانت سقعتها بس صقع كذا خلاص. راح انت. راح انت. لا هذه جولي. حلو طيرني. حلو. اخ قهر. احرب جاتها. شو ال lag 400 ping ي 300. جبتها بايس بلاور. احا يا lag احا. والله يا lag يشق الوجه. اخ.